الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والميراج والبراك والألم، دافع البلاء والوباء والقهط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كاف الورى، مصباح الظلم جميل شيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، الله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والميراج سفره، وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين انيس الغريبين رحمة للعالمين، رحمة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء والمساكين، سيد الثقلين نبي الحرمين، إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين، صاحب كعبة قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله، يا أيها المشتاقين بنور جماله بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حاصلت جميع خصاله، صلوا عليه وآله وأصحابه وآل بيته وسلموا تسليما.